حدث مقطع قصيدة بعنوان نار فؤادي تبكي على أسمى. والله إن للحب فراق، والله إن للحب فراق، والله إن للحب وعاء، والله إن للحب وعاء، والله إن للحب وباء، والله إن للحب وباء. بيت في النيران تشتغل تحترق تحترق قصائد شعري، وإن الحب لوحات ووباء. بيت في النيران واشتعلت واحترقت واخترقت الأخطار والأخضر واشتعلت وتخرقت الأخطار واليابسة، واشتعلت على قصائد أشعاري بالأخضر واليابس. ما الفراق الذي بيني وبينك يا محبوبتي؟ ما الفراق؟ الطائر فوق الثرى وتحت ما فوق الثرى وتحت الثرى يا محبوبتي أميرتي يا سلطانتي. ويبقى الحبيب حبيبا، ويبقى المعشوق معشوقا، ويبقى غرامك غراما، ويبقى هوايا هواك. وإن غاب عن العين فيبقى أعوام، وإن غاب عن العين فيبقى أعوام، ويبقى يسكن القلب وجدانا وفؤادي، ويشتاق كما يشتاق الأرض إلى المطر في عز الشتاء يا محبوبتي أميرتي يا سلطانتي. كيف لا واسمك منقوش في قلبي وفؤادي، واسمك مرسوم في كياني، وكلما ذكرت بين الذاكرين كنت أنت ذلك الأمد الذي أبحث عنه في كل مكان ولم أداوي. وإن وجدته أجد فقد وجدت قلبا أتنفس بها حبا وعشقا وغراما. يا محبوبتي يا أميرتي يا سلطانة قصائد أشعاري، يا ملكتي وقمري الوحيد الذي أحبه في هذه الحياة الدنيا. حبيبتي أغار كما تغار قصائد أشعاري، وأغار كلما تكلم القلب بقلبك، فأصبح مثل ماذا؟ مثل الطير الذي يغرد في السماء. محبوبتي هل أنت جمال؟ فالجمال يشتاق لكل حنين. أم أنت أيتها البذرة في باطئ وجداني؟ أم أنت الحياة في قصائد أشعاري؟ قولي ولا تبالي، فتصبحين في يدي وأصابعي ذهبا، واصبحين جوهرة قلبي ومرجانة وريحانا. يا محبوبتي سأرسم أحبك بكل الألوان، سيعزف الكمان ويدق قلبي الحان. سأرسم أحبك بالصفر والجوان، سأرسم أحبك بحكاياتي والكمان. يا محبوبتي أساطير الزمان، محبوبتي بكل عفوية أقول لك أسمى أجمل كلمة أنطقها في اللسان، فتبزغ بي في أمواج بحري، فتمشي على من تحت قمر ومن ماذا، وفي باطنها حوت. تعلمين من هو الحوت؟ هو عيناك ومقلتاك يا محبوبتي، ويأتي وجهك الذي يشق الجبال يشق قمرا. إذن ستصبحين في قلبي قمرا ونجوما وكواكبا ومجرات في قلبي كيان وجداني. محبوبتي سأحبك ماذا؟ مثل الشمس التي تشق الغيوم. سأحبك ماذا؟ مثل الطيور في السماء التي تغرد. وإن هاجرت الطيور في الخريف سترجع ماذا؟ سترجع في الربيع. تعلمين الربيع هو ابتسامتك التي تشبهها أسمى. يا عيون الربيع بدون حبك أصبح كثكن عسكري التعذيب. أسمى بدون حبك أصبح كثكن عسكري التعذيب. تذكرها للمرة ألفي. بدون حبك يا سماء بدون نجوم،
بدون حبك كقصيدة ماذا قصيدة بدون أسمى آخر كلام صدق قلبي أنه يحبك ويعشقك ويهواك في نهر الذوبان سلاما وجداني إلى وجدانك يا أسمى أحبك.